زعلتك ما؟ أنت ما زعلت، أنا زعلت حالي بحالي وعم زعل الكل. فريحة امبارح قلنا إنه رح ننسى يلي صار، وليش كنتي هونيك؟ أنا هلأ هون، مو هونيك، ورح ضلني هون. لا حاجتها. صب. عجيب شو عم تشربي؟ هيك اجى على بالي. إيه لكن بصحتنا. بصحتنا. انتبهي. ايه عن جد أنا آسفة لوتك. ما تخبصي فريحة، معقول هالشي؟ أنا مبسوط لأني عم بتأملك. بصحتنا. بصحتنا. شو سكرتي؟ بنوب ماني هيك، بس إذا سكرانة يكون لأني مبسوطة. حبيبتي كل شيء، بعدين معدتك بتوجعك. خليني أطلب لك فنجان قهوة. لا هلا بدي أروح على التواليت. ديري بالك، استني أنا رح وصلك. لك لا يا الله، يلا اطلب قهوة، يلا. عمهلك. شايف عصينا بالعجقة. قلت لك خلينا ناكل بالبيت. بعرف انه عجقة السير هون مو شغلة غريبة بهالوقت. ماشي، المرة الجاية بيكون معنا بيبي، يعني مشان نكون مثل أي عائلة. والله فكرة حلوة الصراحة. ليك هي سيارة أمير. مرحبا. ما لحقنا الغدا بس يمكن فينا نشرب قهوة. شو الأخبار؟ منيح، وأنت؟ ماشي، شلونك؟ تفضلوا. بردت قهوتها. ها اجت. اوه اهلا وسهلا. اهلين، كيفك فريحة؟ شو يا روحي؟ كأنك متقلب العيار شوي؟ نحن حبينا انه نعمل هيك اليوم، ما في اي مانع تكون جنبي ومتقلة العيار. أنا آسف، من بعد إذنك أستاذ، فيني آخذ مفتاح سيارتك لأنه في سيارة وراها ما عم تقدر تطلع. أنا رح أنزل. ليش لا تنزل؟ لك هدول مشان 5 امتار بياخذوا السيارة بيصفوها بقرنة بعيدة. ايه أنت كمان روح. روح؟ ايه. كوراي استنى، أنا كمان جاي. ما تزعلي كوراي. ما فهمت. فهمتي فهمتي. حاجته بلشي تحبيه بقى. وأمير ما ممكن يكون لإلك، إن كنت أنا أو ما كنت. أنتي سكرانة. إذا بتضيعي بتكوني ضيعتي حالك. هيك زيادة بقى. فريحة بدك تدفعي الثمن لأنك دخلتي بحياتي. اوعك تنسي هالشي. سكرانة؟ شو ما صحيتي لسه؟ أهلك حكوا شي؟ ما حكوا، أنا دغري نمت. بالله شوفي وقري لي الرسالة. من أمك. أنا كتير كتير مشتاقة لك. هدول بإجازة وراجعين. تعي لعنا المساء، جان كتير بينبسط. أنا بحبك. وأنا كمان بحبك. تقول وصلنا. أي بناية؟ هي هي. هون؟ ايه هون. يعني انتو ساكنين بنفس البناية؟ مع مين؟ مع رفيقتي، قصدي فريحة. بتعرفيها؟ ايه طبعا أنا بعرفها منيح. فيك تطلع معي دقيقتين لأنه بابا كان باعت لأبوك شغلة وأنا نسيتها، فأنا هلأ بعطيك إياها وأنت بتوصلها لأبوك. طبعا طبعا ممكن، يلا. مو هون بيت فريحة؟ هون لا، بيتها لفريحة تحت. شو عم تحكي انت؟ يمكن غلطان مو متذكر. ايه تفضل. ما عم بتذكر بابا وين حاطط الملف اللي بده يبعته، لازم دور عليه. يعني انت اجيت قبل هيك لبيت فريحة؟ ايه اجيت مرة. خالة زهرة، يا خالة زهرة. في زبالة؟ طبعا في. استني شوي. فريحة، انت اليوم محظوظة، الزبالة قليلة. وأمير مر لحتى ياخد غرض. لما قال لي انكم أصدقاء رنيت لتحت بس ما حدا رد علي. على كلين انت طلعتي لتلمي الزبالة وهي تصادفتوا. ما قلت لك؟ انت اليوم كتير محظوظة. أنا كنت بدي أحكي. أمير استنى، أمير استنى، بدي أوضح لك بس. أمير إذا بتريد اسمعني. فريحة شو بدي اسمع؟ شو هذا اللي شفته؟ البيت مو بيتك، الست يلي حكيتي عنها مو أمك. اتركيني. أمير إذا بتريد استنى بدي أشرح لك. أمير إذا بتريد اسمعني. شو بدك تشرحي لي؟ اشرحي لي. شايفة إنه ما فيك تحكي شيء؟ أمير والله بدي أحكي.